السلام عليكم شبابنا، شلونكم؟ شو اخباركم؟ يا حيا الله. بعض نطب البيوت، نشوف الكاميرات مراقبه، نشوف السيفر حاطين هنا وصار الشاشة wholesale، وتشوف الشاشة هنا الوايرات طالعه. يعني حتى ما تشتري تواوي. انا اليوم شنو سويت لكم؟ سويت لكم الجهاز مال الكاميرات هنا. سيفر كان السيفر فين؟ اي. كله السيفر. والشاحن. الدقمته منين؟ صارت يكون هاي الدقمه مالته، طف السيفر منا والشغله منا. حطينا بوله من هنا واحدة لل cable HD، هاي مكان الشاشة. Yes، بعد ماكو يجر وايرات وما ادري شنو هوسه، وهاي كله دفن دفن HD نت ما ادري شنو. رسميا. Box هنا. مال الكاميرات دفن. لزقات مرتبه نظاميه. تنحى الصوره. اي بالضبط، هاي الشاشة عندكم. اشتغلت. اي، هوسه وايرات ماكو. تبعوا هالشاشه باشا، هالشيء مرتب وحلو.